برجولية كنت نتفرج في اليوتيوب نتاعي les commentaires، واحد نلقى ديما يكتب لي بربي please اعمل oui. هو انا عمري ما عملتها ال oui وهذه، لكن je profite de ça avant de le faire، je le fais. حكاية ال oui وهذه نعمل j'ai essayé de le faire، راني ما جربت قبيلة وحدي شويه، j'ai pas aimé. J'espère que en direct ça va être bon. En direct en tout cas باش نهبطها direct انا عاد. تفرج في ربيع بودين، نحس فيه هكا sur la défensive، معناتها يبرر علاش هو مسلم وانا مسلم و non، ما عادش تبرر اللي انت مسلم. Personne n'a le droit de te poser la question d'abord، و tu n'es pas obligé de répondre à cette question. انت معناتها كان باش تطيح في tu te justifies، تعب معناتها تفهمت هكا قاري في caillou هكا، ما جوستاف فلوبير caillou، وانا caillou وانت مازلت ربما تلعب في البيس خاطر اكبر منك برشا. انا caillou مونغاني، تعرفوا مونغاني كان proviseur، c'était un Corse، يسخايبني نقرا في lycée هذاك caillou، lycée جوستاف فلوبير، يعدي monsieur Brik en cours allez allez، وانا نقرا présidence. انا كنت عندي صاحبتي غاديك، فهمت؟ Donc tu n'as pas à te justifier باش تبرر، معناتها تقول ليه والراي راني مسلم وقبلوني. لا، اول حاجة تونس بلادك نتاعك رزقك، وبوك كان في l'armée، وظاهر انت راجل ولد رجال، خاطر كان جابوك ساقط راهو impossible معناتها تكون في ال gentillesse هذيا وفي ال classe هذه. ال réveil نتاعي هذا اللي قاومني الصباح، غلطت في الواحد خاطر غدا لازمني نقوم بكري، حسيلو غلطت في الوقت. عاد ربيع quand on se met معناتها justifier ses idées pour son being, son être, son behavior, voilà. Si tu es obligé باش تقول انا je suis comme ça parce que ما قبلوني، non non، انت معناتها عندك message. انا عجبني برشا برجولية بالنسبة انه الطفل والطفله لازم قبل ما يحبوا بعضهم لازم يحترموا بعضهم. اذا تعلمنا نحترموا بعضنا، الطفلة زاده، خاطر انتوما بنات قباح، راهو نعرفكم، انا عشت في تونس، تقول لها صبعك خيرتك خيرلك، تقول لها محلاك، عليه محلاك مش خايب الكلمة، اما كان نقول لها ماذا بين نعمل لك حاجة اخرى وقتها تولي خايب. واحد يقول لك محلاك يقول له ميرسي، اما هو مادام قالت له ميرسي يولي خايب سيطه حط له، يولي تبلبلب عليها. Non في فرنسا non، الاحترام والتساوي والتكافؤ، كيما التكافؤ ما بين المسلم والكافر والملحد. في تونس كافر حياتك ما تسوى حتى شيء، la preuve يقتلوا famille ولا حاجة يقول اخي كفار هما تقتلوهم، تي حتى اليهود ما عملوش هكا، معناتها اليهود حيوانات مجرمين، انتم اكثر بشاعه من اليوم، معناتها non اليهود اكثر بشاعه منكم. الفلسطيني اللي عايش تحت دولة اسرائيل تجيو قرودة قدامه بصراحة، عايشين خير منكم صراحة. ودولة اسرائيل معناتها بالرغم من ce que vous voulez dire معناتها مش تقول عليها راهو شوف انا شوف شو j'en ai rien à foutre، من الحق هو الحق. تصور انت اسرائيل تخرج هكا وياخذها ابو مازن هذايا وتدخل فيها فتح وحماس والجهاد الاسلامي ودرا شنو، تولي داعش تاكل بعضها وكل شيء يندثر، c'est pas vrai. و supposons استتب الامر واعي للواحد منهم بعد 50 سنة من الحرب، ايش باش يعمل؟ مو باش يترك اللي قبله، لانه système ديني، لانكم ضد حرية المعتقد، ضد حرية الاختلاف، انتم ما تحتملوش الاختلاف. الغير المسلم هو النجس خارج منكم. راهو نعرف انا كنت كي نمس يهودي نسلم عليه قبل فقت فيسع، انا راه نتزوغب.